بونجور، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله في الفيديو ده مع بعض هنحل اكزامانات من السنين اللي فاتت. اول اكزامان هنبتدي بيه كير 2019. وفي كير 2019 اول حاجه في التوازير كانت اول فراز بيقول لير دان لوزانج دو دياغونال 6 et 8. L'aire du losange. Aire du losange égale diagonale 1 fois diagonale 2 sur 2 أو demi fois diagonale 1 fois diagonale 2. يعني diagonale الأولاني fois diagonale التاني sur 2. ولو هو كاري لنفس القانون ده بس الاتنين diagonal بيكونوا قد بعض. في اللوزانج يبقى 6 fois 8 sur 2 هتطلع égale à 24 cm carré. نيميرو 2 بتقول ام اي ان دو سيركل دي جوان يعني بعاد عن بعض. ادي ام وادي ان. هتقولوا لي اشمعنى دي جوان من بره؟ هقول لكم دلوقتي. الريون بتوعهم ويت وسيس، واحد ريون ويت والتاني سيس، فهو بيقول ام ان ايه بالنسبه لل14. هي 14 دي عباره عن ايه؟ عن الديفيرونس بينهم ولا البلوس بتاعتهم؟ البلوس. فامتى تكون R1 بلس R2؟ اتفقنا اي حاجه بلس نبقى احنا بره، يبقى جوام اكستيريور. وهنا مادام دول بره يعني اكبر من الصام بتاعتها، يعني بلو جران كو 14. طيب نيميرو 3 بتقول لا ميزور دو لانجل انسكري اتجال قد ايه من الانجل او سنتر. الانسكري قد ايه من الاو سنتر؟ الانسكري سي لا مواتيي دو لانجل او سنتر. طيب لو جيت قلت numéro 4 le quadrilatère inscriptible ABCD. ABCD ABCD بيقول لي ان ده quadrilatère inscriptible لو mesure de l'angle A égale demi mesure de l'angle C. A نص C، يعني لو A بنبناية C 2 A نص C، دول مع بعض بكام؟ ب 180. يعني 1 2 3 يبقوا كأنهم 3 اكس بكام؟ ب 180. يبقى الاكس الواحدة ب 180 ديفيزي 3 يعني تجال ا 60، يعني ا ب 60 سي هتكون ب 120. بعد كده بيقول لي la longueur du côté opposé un angle de 30 degrés dans un triangle rectangle est égale et la longueur de l'hypoténuse. عايز مني طول الكوتيه الاوبوزي ل 30 دجري. ادي 30 دجري. الكوتيه اللي قدامها ده بيكون ايه بالنسبه للهيبوتنيوز؟ بيكون لا مواتيي دو ليبوتنيوز، نص الهيبوتنيوز. تمام. اوكي بعد كده بيقول نيميرو 6 لانجل دو 40 سوبليمون لمين؟ خلي بالكوا في فرق بين كلمه سوبليمون وكلمه كومبليمون. سوبليمون يعني بيكمل كام لل 180، كومبليمون يكمل كام لل 90. يبقى سوبليمون هنعمل 180 موين 40 تطلع تجال ا 140. اما كومبليمون لو طلب كومبليمون يعني 90 موين 40 تطلع 50، اللي هو مين ازوده على 40 يديني 90، هنا مين ازوده على 40 يديني 180. تمام. بعد كده عندي بيقول في نيميرو 2 سيتي 2 كا دو كوادرياتير انسكريبتيبل. هما 4 كا لازم نبقى عارفينهم ونقول اي اتنين منهم نرتاح لهم. Les 4 sommets appartiennent à un même cercle. Les angles opposés sont supplémentaires. هتلاقوني كاتباهم في الموديل de réponse. Les angles inscrits ayant une base commune sont égaux. Oui, l'angle extérieur du quadrilatère est égal à l'angle intérieur opposé à l'adjacent du quadrilatère inscriptible. تمام؟ طيب نيميرو ب بتقول انا عندي دلوقتي سيركل اهي، عندي ا ب ده ديامتر ونكمل لبره كده. ا ب هنا السنتر ام، هنا في سي، ودي بيربنديكولير. ادي بي بسي توصلت كده، وهنا اب او توصلت كده برضو. تمام. وبيقول لي دلوقتي احنا عايزين نثبت انه
نجيب المسور دو لانجل اي سي بي ونثبت انه اي سي دي او اتين كوادرياتير انسكريبتيبل حته حته. احنا دلوقتي اول حاجه قال انه اي بي ده ديامتر، يبقى هقول له بويسك انه اي بي ديامتر، يبقى اتفقنا مادام في ديامتر يدور على تانجونت لازق فيه، يا ندور على انجل قدامه، يا ندور على دومي سيركل. مفيش تانجونت، طب انجل قدامه بصوا كده اهو، يعني الانجل سي ده بكام؟ 90. يبقى دونك mesure de l'angle ACE égale 90 degrés. ليه؟ عشان opposé للديامتر. يبقى كده جبنا اول طلب هو طلب. اول ما الاقي كده شايفين مش دي 90 ودي 90، ايه ده؟ دول عاملين زي مين؟ شايفين عاملين زي ودنين القطه هم، ليهم باس كومان AE. يبقى هقول له puisque ان mesure de l'angle ACE égale mesure de l'angle ADE. ايه ده الحرفين اتكرروا الصامي بس اللي اتغيرت، يبقى كده تمام. وهاجي اقول له انه AE دي باس كومان، تمام. يبقى دونك ACDE est un quadrilatère inscriptible. يبقى انا كده ثبت له اللي هو كان عايزه. تعالوا نشوف بروبلم كمان. numéro 3A بيقول trouve la mesure de l'arc qui représente un tiers de la mesure d'un cercle. mesure d'un arc qui représente 1 sur 3. 1 sur 3 من الcercle يعني 1 sur 3 fois 360 يعني c'est égal à 120 degrés. اوكي. numéro B بتقول انا عندي cercle اهي، وعندي هنا B CA كده، وعندي هنا سنتر M دي كده اهو اسمها D، وهنا perpendiculaire، وهنا كمان E و perpendiculaire. اوكي. طيب ومحدود كده ديستانس. اول حاجه مطلوبه مني اقولها هنا، مطلوب انه ABC triangle inscrit dans le cercle MD perpendiculaire AB. يبقى هاجي اقول puisque MD perpendiculaire على AB، مش هي perpendiculaire انت اللي قلت، يبقى دونك دي milieu AB، يبقى دي في نص AB. طيب الناحية التانية puisque ME perpendiculaire على BC، يبقى دونك E برضو milieu BC. تمام كده جميل. طيب هو جه قال لي انه MD قد ME، puisque MD égale ME، وانا هقول entre parenthèses كده equidistante du centre. يعني ايه equidistante du centre؟ يعني المسافة واحدة من السنتر للكورد ومن السنتر للكورد. يبقى دونك الكورد ده هيكون قد ده، يعني AB هتبقى ايجال BC. يبقى انا كده جبت انه AB قد BC. كان طالب مني كمان mesure de l'angle DME، وقال لي انه B ب 70 دجري. طب ما احنا جايبين ده ب 90 وده ب 90، كان ممكن هنا كمان بعد ما اقول ان ده perpendicular اقول يبقى mesure de l'angle هنا MDB égale 90 دجري، وهنا MEB 90 دجري اهي كده اهو كده. يبقى دونك mesure de l'angle DME اللي احنا محتاجينه الاخير 360 موان، وافتح بارونتيز 90 بلس 90 بلس 70 تطلع اتجال ا 110 دجري. تمام جميل. نيميرو 4 بيقول انا عندي AB و AC دو تانجونت او سيركل. ادي سيركل وادي تانجونت وادي تانجونت، دي A هنا B C، ادي بي سي، وادي ده كده دي، ودي كده باراليل لدي، وهنا البوان ام. تمام جميل. جيت اقول انه ا بي و ا سي دو تانجونت و ا بوان على الاكستيريور، يبقى هقول له بويسك انه ا بي و ا سي دو تانجونت، يبقى دونك AB هتكون قد AC، AB إيجال AC، ومادام AB
قد اسي، يبقى في انجلات قد بعض، انجل ده قد ده تريانجل ايه؟ ايزوسيل. يبقى دونك mesure de l'angle A B C égale mesure de l'angle A C B. دايما في الجيومتري امشي باللي انا اعرفه، اللي اعرف اجيبه هلاقي نفسي البروبلم بتتحل، ما ادورش على اللي هو عايزه، انا ما ببصش هو عايز ايه غير في الاخر خالص. جبت الانجلين دول قد بعض. طيب اداني كمان باراليل، يبقى بويسك انت قلت انه اسي باراليل بي دي، يبقى اكيد في انجلات زي بعض. لو مشينا كده ادي الباراليل وادي الباراليل ووصلنا هنلاقي ان في زد، يعني الانجل ده هيطلع زي الانجل ده. يبقى دونك mesure de l'angle دي بي سي، دي بي سي اهو égal mesure de l'angle بي سي A. وهكتب entre parenthèses alterne interne alterne interne. خلي بالكوا حاجتين ايجال بعض وحاجتين ايجال بعض يستحسن تسموا ده 1 وده 2 وتشوفوا مين اللي متكرر. A C B اهي هي دي بس متشقلبة. يبقى دونك اشيل الاتنين اللي زي بعض، اخد الاتنين التانيين المختلفين، يبقى 2 1 et 2 من 1 و 2. دونك mesure de l'angle A B C قد mesure de l'angle D B C. تعالوا نبص كده على الرسمة، A B C اهي ودي بي سي اهي، يعني الاتنين دول طلعوا قد بعض. تعالوا نشوف بقى هو عايز ايه. عايزني اثبت انه بي سي بيسكتريس دو لونجل ابدي. ادي بي سي بيسكتريس دو لونجل ده دي بي ا. طيب ايه يا جميع صح كده؟ ايوه ما هم طلعوا قد بعض، يبقى خلاص خلصت، يبقى انا كده ثبتها من غير ما اخد بالي. يبقى دونك بي سي بيسكتريس دو لونجل ا بي دي. تمام. طيب تعالوا نكمل ونشوف عندنا ايه تاني. نمرو 4 بي بتقول ABC est un triangle inscrit dans un cercle. ادي cercle وادي ABC ABC. عندي هنا point M وده كده وهنا دي 80 degrés. بيقول لي AB égale AC. اول حاجة قالها قال AB égale AC، هقول له puisque AB égale AC اللي هم دول، يبقى دونك في انجلات قد بعض، الانجل ده قد الانجل ده، يبقى mesure de l'angle A B C هيطلع قد mesure de l'angle A C B. صح كده؟ جميل. طيب تعالوا ننزل في التريانجل الصغير. جه قال لي mesure بي ام سي ب 80. طيب حلو، وانا عارفه انه ام بي هتكون ايجال ام سي. ليه؟ عشان دول اتنين ريان، وعندي mesure de l'angle سي ام بي ايجال 80. يبقى اقدر اقول له دونك mesure de l'angle ده هيكون قد ده، l'angle ام بي سي هيكون ايجال mesure de l'angle ام سي بي. صح كده؟ ايجال 180 moins 80 divisé par 2 تطلع 50 degrés. يبقى هنا في 50 وهنا في 50. نركز بقى، مفيش حاجة تاني؟ لا في. الانجل ده اسمه انجل ايه؟ انجل او سنتر. طب ده قدام انه ارك بي سي. طب مين تاني قدام نفس الارك؟ خدوا النقطتين كده ويطلعوا بيهم يتقابلوا فين؟ في ا. يعني ده كمان قدام نفس الارك، بس ده في الركنة يعني انسكري. يبقى هقول له mesure de l'angle A est égal à la moitié de l'angle M يعني égal 40 degrés. واكتب entre parenthèses angle inscrit et angle au centre interceptant même arc. طبعا تتكتب كاملة مش زي ما انا بكتب كده، تطلع égal 40 degrés. يبقى طلعت بكام؟ ب 40 degrés. يبقى mesure de l'angle ABC اللي احنا لسه قايلين عليه B égal mesure de l'angle ACB égal 180 moins 40 divisé par 2 تطلع est égal à 70 degrés. تمام؟ طلعت est égal combien؟ 70 degrés. هو كان عايز مني mesure de l'angle ABC جبناه، وكان عايز مني mesure de l'arc BC. BC اهو عايز BC كبيرة، خلي بالكوا BC ده هنقوله mesure de l'arc BC égal 80. طب هو عايز BC كبير للناحية التانية، يبقى BC كبير BC الجران
هيكون إيجال 360 موان ال 80 هتطلع إيجال à 280. وبكده نكون خلصنا البروبلم دي. نيميرو 5 عندنا في 5 أو ب هحل ب الأول وبعدين نرجع نعمل A عشان A دي ترسيب. ادي 5 ب عندي السيركل اهي، عندي دلوقتي هنا او ب وكده سي هنا، وبعدين هنا في A ادي A وهنا او، والسنتر ام هنا، عندي الكوتي ده قد الكوتي ده، وعندي كده هو هنا تانجنت اسمها ا دي، الانجل ده ب50 وبس كده. اول حاجه قالها لي في البروبلم قال لي انه AC égale BC، AC égale BC puisque AC égale BC donc اكيد في انجلات قد بعض. ده تريانجل ايزوسيل اهو، قبله هنا يبقى الانجل ده قد الانجل مين ده، يبقى دونك mesure de l'angle CAB هتكون égal mesure de l'angle CBA. تمام جميل. طيب نركز مع بعضينا. بعد كده جه قال لي انه AD دي تانجنت. طيب بويسك AD تانجنت في ريان او ديامتر جاي عليها؟ لا. طيب يبقى دور على الانجل تانجنسيال، يبقى mesure de l'angle DAC اهو ده الانجل تانجنسيال، ده قدام انه ارك AC. مين تاني قدام AC؟ نمشي كده يبقى B، يبقى هتكون égal mesure de l'angle ABC égale 50 degrés. واكتب entre parenthèses angle tangentiel inscrit interceptant le même arc، يبقى ده égal 50 degrés. تمام جميل. طيب يبقى دي 50 ودي 50. اعرف اجيب حاجة تاني؟ خلي بالكم الانجل ده والانجل ده قدام مام ارك، يبقى اقدر اقول ان mesure de l'angle E هيكون égal mesure de l'angle BAC égale 50 degrés interceptant même arc. تمام كده، يبقى دي كمان بقت 50. هو عايزني اجيب mesure de l'angle ABC جبناه، عايز mesure de l'angle BEC جبناه برضو، وبعدين عايزني اعمل بروفي انه BC تانجنت للسيركل هتعدي BEO. ادي BEO اعتبر ان هنا في سيركل اهي كده مستخبيه، وعايزني اثبت ان مين تانجنت BC دي تانجنت. ادور بقى على انجلات شبه بعض، مش دي تانجنت يعني ده هيكون انجل تانجنسيال اهو ب50. طيب ما هو ده اللي قدام نفس الارك ب50، يبقى هقول له ما دام ده قد ده يبقى بويسك ان mesure de l'angle E ده اللي انت قلته قد الانجل ده قد الانجل هنا، يبقى mesure de l'angle E égale mesure de l'angle ABC، واكتب entre parenthèses angle tangentiel و angle inscrit interceptant même arc، يبقى donc BC دي tangente للسيركل اللي هتعدي qui passe par BEO qui passe par BEO. تعالوا بقى نرسم مع بعضينا الرسمة اللي هي بتاعت 5A. بيقولي par les instruments de géométrie trace AB de 6 cm de longueur. ادي الرجل بتاعتي حطها كده وارسم 6 سنتيمتر من الزيرو لغاية السيس. ادي السيس اهي من الزيرو لحد السيس كده، ده اسمه AB. تمام. طيب عايزين نرسم بقى ونشوف ايه اللي هيحصل معانا. اول حاجه هنعملها عشان نرسم اي سيركل بتعدي بده، لو جه قال لي البلو بيتي سيركل اشوف النص وهقف في النص وارسم الدايره. لكن لو جه قال لي اي مقاس تاني، اول حاجه بقف بالكومبا عند اي حرف فيهم وافتحه فتحه اكتر من النص او قرب الاخر كده ورايح نفسي، واعمل ارك فوق وارك تحت. تمام. بعدين اجي من عند الحرف التاني الاكستريميتي التانية واعمل نفس الكلام فوق وتحت. كده انا عملت ايه؟ دي اسمها الميدياتريس دو سيجما، يعني انا لما اوصل دول كده ببعض هنا اهو كده تكون دي بيربنديكولير وفي الميليو. طيب هو عايز مني ارسم سيركل الريون بتاعها 4 سنتيمتر، يبقى انا هاجي اقف في الرجل بتاعتي من عند الزيرو اقيس لغايه ال4 اهو كده، ده الريون اللي انا عايزاه.
هاجي اقف من عند البي واقيس كده الكتر. اقيسها ازاي كتر؟ هعلم علامة كده في الميدياتريس ده، او ممكن اعلمها هنا فوق او تحت اللي يريحني انا. اوكي. وبعدين اقف عنده بالسن الحديد وافتح لحد الأ او البي كده وارسم السيركل بتاعتي. هلاقيها عدت بأ وبي. شايفين اهي انا عملت من البي او الأ علامة ارك كده قطع الميدياتريس، ومنها هقف السنتر ارسم السيركل. بكده يبقى احنا حلينا مع بعض الكير 2019. اتمنى اشوفكم على خير في الفيديو الجاي. ميرسي ليكوا خالص وباي باي.